السلام عليكم، انا احمد افريكانو وهتكلم النهارده عن يعني ايه ضابط الجيش. ضابط الجيش ده اللي بيكون مختص بالدفاع عن الدولة خارجيا، وبيكون تابع لاحد اسلحتها الرئيسية زي المشاة والمدرعات، او الاسلحة المعاونة زي الجوية او البحرية او الدفاع الجوي او المدفعية او المركبات، ايا كان السلاح. وهو بيكون مدرب على الدفاع خارجيا عن البلد، وبيكون تدريبه مختلف جدا عن قوات الداخلية، لأن الداخلية بتاخد تدريب نفسي مكثف عكس الجيش اللي هو أصلا بياخد تدريبات قاسية جدا، فبيتحول لآلة تدمير غالبا يعني. ويا إما يكون ضابط عمليات اللي هو يكون مختص بالعمليات الخاصة زي الصاعقة، مظلات، أو 3 تسعات 3 سبعات. او ضابط تشكيلات اللي بيكون تشكيلات مثلا زي مشاة مدرعات بالتعاون مع المدفعية والدفاع الجوي، او قبطان او طيار مقاتل يعني. فهو ده يعني ضابط جيش اللي هو اصلا في المهام الاول بيختص بحماية الدولة حدودها الخارجية يعني، وممكن يعاون قوات الداخلية في الشأن الداخلي، لكن كل مهامه الأولى القطاع الخارجي للدولة. وده بيكون متخرج من إحدى الكليات العسكرية التابعة للمدرسة الحربية للدولة اللي موجود فيها الجيش ده. بس كده، السلام عليكم.